انا سيدي غادي نقول كل شيء. ملي كتقول لي تيكون حدايا بحال غيهضر معايا سريا. وراه اي واحد كيخربق، اي واحد كيشد الرشوه، اي واحد كيرون، اي واحد كيتعدى على الناس، غتخرج ليه اولا في ولادو، ثانيا هذاك تيمثل غير نفسه، ثالثا ماشي راجل. كي قال هذاك السيد ديال الاكراد، ما اكراد، ماشي راجل، ماشي رجله باش تعدى على واحد. شديتيه داير شي حاجه ديرها له. ممكن انك شويه كتمثل القضاء، القضاء راه كي discipliner les décisions، التوقيفات، وهذا راه كي discipliner هم. القضاء براسو يقدر يصالح الناس، كيدير كيمثل نفسه. يسرقوك، يتشلهبوا عليك، يديروا لك فين ما مشيتي. اعطيني شي مصلحه او شي مديريه او شي اداره ما فيهاش المخربقين. جميع الوزارات غتلقى المخربقين، ولكن اللي حصل يخلص، اللي حصل يخلص.